السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي المتتبعين العزاز الغالين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس بخير وعلى خير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم خوتي جيتكم بواحد الفيديو الصراحة زوين وغتستافدوا منه بزاف. اللي ما عمرو ما دار هاد الوصفة غيديرها ويجربها وغادا تخدم ليه. نتمنى الشفاء العاجل. هاد الوصفه ديال الشريحه غنصاوبها مع خوتي. انا فايت اللي مصوباها ومجرباها ودرتها لي انا ودرتها لواحد السيد جارنا مسكين فيه الكحبه، كتلق الكحبه. هاد الوصفه ديال الشريحه والثومه، الشريحه والثومه، ها هي والشريحه وزيت البلديه. من بعد غادا نوريكم كيفاش الطريقه ديال الزيت البلديه. دابا غادا نخدم معكم الشريحه والثومه كيفاش كدار. والله العظيم الا غنقول لكم اخوتي، الا راها ما الا جربتوها ما تستغناوش عليها، وصحيه وجربتها مزيان. في انا وواحد السيد جارنا مسكين كان ما كينعش بالكحبه نهائيا، السيروات الطبيب ما خلا ما دار، حتى صايبتها ليه انا وعطيتها ليه. باقي لحد الان كيرحم ليا الوالدين. وواحد السيده مسكينه مرا كبيره حتى هي جارتنا حتى هي حدايا، ديك ما صايبتهاش ليها، ما نكذبش، غير وريتها كيفاش دير ليها ودارتها مسكينه وكتصور. ومشات دوزت عند الطبيب ديال الريه، قالت لي صافي الكحبه اللي ما كتخلينيش نعس راه يمكن لا انا مريضه بشي مرض ولا. وريتها ليها مسكينه وصيبتها ليها بنتها. قسما بالله دابا انا مسكينه تلقاني وتتقول لي يا بنيتي نفعتيني وتتبقى تشكرني، والحمد لله هادشي فيها الاجر. ودابا هادي عندي هنايا نص كيلو ديال الشريحه، نص كيلو على حسب كل واحد واش بغى. نص كيلو ديال الشريحه هنايا الثوم. المهم انا نوريكم الطريقه. واخا الشريحه صغيره شويه، خاصها شويه تكون الشريحه تكون شويه كبيره. المهم غنقاو الثومه هي الاولى، تنقى بحال ما هكا السكينه تنقيها. هي كتبغيو الصراحه الثومه حمراء، ولكن هاد الوصفه هادي كنصايب فيها دابا الخويا مريض مسكين، جاتو واحد الكحبه ما بقاتش بغات تحيد منه نهائيا. جا مسكين عندي البارح قال لي والو صوبي لي هذيك الوصفه اللي تديري بالثومه والشريحه وزيت العود. قلت له واخا، علاش لا؟ جاب لي قلت لي جيب لي غير الشريحه والثومه انا نصايبها لك. هو اليوم صبحت كنصايب فيها، قلت علاش ما نصورش مع خوتي المشاهدين المتتبعين العزاز الغالين. شكرا لكم، الله يعطيكم صحيحتكم. الثومه علاش ما نجربهاش معاهم ونصورها معاهم فيديو يشوفوها تما ويستافدوا منها. ودابا انا غادا نقي الشريحه حتى هي من هذيك الرويس ديالها. وشوفوا البرايمه، انا راه غنوريكم البرايمه قداش اللي غادي نتفوروا فيها. هي البرمه، هي فين كنفور انا هاد الدواء. هاد البرايمه خصها تكون عندكم برايمه قد هادي، ولا ما كانش عندكم جوع عندي نعطيها لكم. اجيو نسلفكم البرايمه. ايوا باش كتكون ديك الشريحه مجموعه، فهمت؟ باش يطلع فيها الفور، حيت كندير في البرايمه الماء النص نديرها بحال كتفوري. ما نوريكم كيفاش الطريقه. دابا الثومه غتجيني كبيره على الشريحه، لحق الشريحه جابها لي خويا صغيره. وغادا تجي ديك الشريحه صغيره والثومه كبيره. احسن لما جات كبيره تقسموا الفصيص ديال الثومه، ماشي مشكل. دابا غنقي كركوبه ديال الثومه ونشوف. راه اللي جربها راه اش غنقول لكم، راه سبحان الله العظيم. المهم الحمد لله جربتها، راه ماشي شي حاجه اللي غادي نتخافوا منها ولا. الثومه مع دواء، الشريحه مزيانه، زيت العود راه هو تا هو زيت البلديه، تكون حره ماشي ديال الحانوت. تكون عندكم الزيت حره نيت عارفينها، ماشي ديال الحانوت زعما نقول لكم شريو الزيت تاع من الحانوت ولا لا. تكون حره، الزيت حره. المهم نوريكم دابا نبداو عاد نكمل الثومه الاخرى. المهم هذه غادا
غنقسمها هكا على حقاش كبيره، اللي صغيره غنخليها واللي هي كبيره نتوما غادا نقسمها بحال هكا. واخا كتجي شويه مجهده ماشي مشكل، كتشدي بحال هكا. هانتوما شوفوا معايا هكا، انا حليت الشريحه دابا. هانتوما شنو درت لها الطريقه ديالها بحال هكا، بحال هكا تديروا ليها هكا، كتسدي عليها ها الكسيكيس. كتحلي الثومه ديك الشريحه كما هكا، الشريحه جبليه تا هو صغيره ماشي مشكل. غنديرو حنا غير هذا، تفتحوه بحال ما هكا، تبقاو غاديين تتخدموا هكا. المهم تسافوا مع الشريحه وصافي بحال ما هكا، بحال ما هكدايا. والله الا جبليه نهار السبت مسكين، والله الا نهار السبت جبليه، وانا اليوم عاد الاثنين كنصايب فيها ما ساليت. هو كل مره يعيط ليا وصايبتي ليا وصايبتي ليا راه ما كنعش، وصايبتي ليا راه ما كنعش. قلت له صافي اليوم غنصايبها لك تكون واجده، واخا هي كتبغي تبقى واحد اليومين عاد تبداي تاخدي منها معلقه في الليل ملي تبغي تنعسو، ومعلقه في الصباح ملي تفيقوا. ولكن ما بقى ما صوبتهاش ليه، ما ساعدتنيش الوقت. اليوم عاد ساعدني الوقت، انا قلت غنسبقو هو الاول. هي الشريحه زوينه غير هي رقيقه. تقريبا المهم بقاو معايا خوتي على الطريقه. انا غادا في الاخر ونوريكم كيفاش غندير لها. هذه خايبه نحيدها. ايوا كيف ما كتشوفوا خوتي انا كملت الطريقه اللي قلت لكم، ودرت البريمه فيها الماء. نص البريمه كدات. المهم درت البريمه فيها بحال ما كان ما فاش يطلع الفور، وها هي كيف ما كتشوفوا، ها هي الشريحه، ها هي فيها الثومه كيف ما وريتكم. غنخليوها حتى تفور مزيان، وغادي نغطيوها بحال هكا بالطبيسيل. ها هو تغطيها بحال هكا وتخليها حتى كتبان لك راه دابت. هي الشريحه دابت ولا رطبه، الثومه كذلك حتى هي تولي رطبه صافي. وغادي نجبدها تبرد واحد شويه، وهاديك الساعه نوريكم الطريقه كيفاش نديرها في الخلاط كهربائي، وندير عليها الزيت الكافي ديال زيت الزيتونه حر، ونطحنها بحال كتطحني شي حاجه ديال بحال كتطحني العصير بحال ما هكاك صافي. وديرها في قرعه ديال الدجاج وتسدي عليه وانا نوريكم الطريقه. بقاو معايا خوتي. بسم الله على بركه الله. انا يا خوتي الشريحه والثوم ها هي طابت، هانتوما شوفوا تبارك الله راه ولات كتمعس. غادا دابا نديرها، ولكن هي خصها تبرد شويه. غادا نديرها في الخلاط الكهربائي. ها هو غادا نبدا على بركه الله نوريكم كيفاش الطريقه بحال ما هكذا. ثم دابا راها تبخرات تبارك الله، ولات قال غادا تجيني على 2 مرات. نطحن فيها 2 مرات صافي. خلي هذا تنطحنو حتى هو مره بوحدو. كيف ما كتشوفوا خوتي ها هي غنديرها هنا وغادا نطحنها باش ما نطحنها. نتوما ها هو كاس ديال الزيت البلديه، زيت الزيتونه حر، ونطحنها نخلطها مزيان طحن مزيان، ونديرها في قرعه زجاجيه ديال الدجاج. ها هي بحال كنسد عليها ونخليها. انا غنطحنها تبقاو معايا تنطحن ونوريكم الطريقه كيفاش غتحطوها.
بسم الله. ها هي خوتي الطريقه ديال الدواء ديال الشريحه والثومه والزيت الزيتونه. الطريقه اللي قلت لكم ديال الكحبه راه جربوا وردوا عليا الخبار في التعاليق، قولوا لي هذاك الدواء راه ما لايقش. انا مجرباش وراه الزيت العود عايم على الشريحه. هي طحنتها في الخلاط، شوف كيفاش كتولي داكشي على ما قد الانسان، معلقه كبيره ولا صغيره. شوف كيفاش كيولي، كتشدي بحال ما هكا معلقه. هو مطحونه تبارك الله. شنقول اصلا ما فيها حتى شي بنه خايبه ولا شي مذاق يكون غيزعفك، غير هو الزيت شويه اللي ما قدرش عليه. اما اللي قدر عليه راه هو مزيان. الزيت انا مزيانه، الانسان راه تيشربها. دابا انا غادا نديرها في القرعه. بسم الله. ضروري من قرعه زجاجيه باش كيبقى ملي كيبغي الانسان ياكل كيشد كيخلط تيخلطها بعدا عاد يجبد المعلقه ياكلها. تبارك الله راها كميه دي شحال ما تتخسر حتى حاجه، تبقى ما ديريها لا في الثلاجه لا والو. دير هاد هو الكحبه. كيف ما كتشوفوا خوتي ها هي القريعه عمرت تبارك الله، خرجت لي كميه كبيره وكثيره تبارك الله. دي حتى شهرين. ها تبارك الله. معلقه بحال ما هكايا في الليل ومعلقه في الصباح يشربها الانسان، راه رحمه ديال الله ودواء وعلاج للكحبه. نتمنى من الله يعجبكم الفيديو، وما تنسونيش من لي لايك واشتراك وتابعوني على الفيديوهات ديالي. وشكرا لكم، والله يحفظكم والله يستركم والله يجازيكم بخير. نخليكم على خير وبخير هذه الساعه، وان شاء الله نتلاقاو في شهوات جداد ان شاء الله، فيديو جديد. الله يعاونكم.